ونهارده القلب يتوجع لي. ها؟ يدي كل البشع ده. تشيكن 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 بيف. لا نايم. هدول كلاسيك بيف. ونهارده القلب يتوجع لي وعموما يلا مش انت بتدلع يا بابا. لا ما بتعرف انه منين منك لازم دلع. هايدي انطيني بيف. بيف اريد. حفلة برجر. مين اللي مدلع؟ اعمل اشهر. مين اللي مدلع؟ مين اللي مأكلنا؟ بينا. مين اللي مدلعنا؟ لاصق. مين اللي مأكلنا؟ لاصق. مين اللي مدلعنا؟ لاصق. ولا مدلعنا؟ والله كلاسيك. انا مش قلت يا اخويا. الله يعافيك. يوم الاربعاء تحس انك انسان طبيعي. صح ياكل ويعمل. لا مطعم فين؟ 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 لا والله ما بل ايه نسيم. ما بلاش تتكلم. ما بلاش تتكلم. جيبي مام. مام. Thank you classic burger. Thank you classic burger. مرسي كتير. مرسي مغفر. مرسي كلاسيك. انا حبيت الفرايز. مرسي كلاسيك برجر. كلاسيك برجر.